العصر والمغرب اكلت الشي بشوية، اكلت الشي بشوية، خايف يخرب رجيمي وهدوم تضيق علي، وهدوم تضيق علي حتى. عبود انت ايش قد عمرك؟ 37. ايش قد؟ 37. عبود انت ايش تشرب؟ عود. شنو؟ عود عود عود. عبودي امي جنة، امي تحبه. ام كلثوم. نعم. ام كلثوم. نعم. ام كلثوم. نعم. اشتقتي لي؟ نعم. من تتزوج لازم تاخذ عراقية. ليش؟ ام الغيرة، ام النخوه، ام الحمية، ام السحوره. يا ايش مدري. الو. الو. منو؟ والعباس الجو مطر ما ادري زلقت وطيت عليك بالخاص. يا ادري الجو مطر وزلقت علي بالطينه وطيت علي بالخاص. لا تخابرني؟ اقول لك ما ادري زلقت وطيت عليك بالخاص، ما ادري انا. اخ بويا ما حد يشبيش بويا. شبيش بويا؟ اريد رجل. رجل؟ اي. عندنا عبود. حسين انعال دعاوي على راس من؟ لا لا عاش. يا بعد عمه اذا اجى عزرائيل وقال لك اخذ روح دعاوي لو اخذ روح امك وابوك شو تقول له؟ لا امي وابوي. يا بعد عمك. يا اخي العدسة عند الغرب تختلف وبالعراق تختلف. شلون؟ الاجنبية من تعطس ما تطلع صوت عتشو، والعراقيه من تعطس تقول دي جي. واخيرا اني ما اخاف بس من الله. ابو فطم امريكا، وامريكا، ابو فطم ايران، وايران، ابو فطم السعودية، والسعودية، ابو فطم قطر. مرحبا. لازم اجاوبك هسه على المرحبا. مرحبا شو اسمك؟ تعاي نتعرف، هذا الفيس مالتي وهذا الانستغرام مالتك، وبعدين اعطيني الرقم واريد اعزمك بفلان مطعم، لا خلينا نسافر لبنان نغير جو. شيخنا زين سؤال ثاني. تفضل. يصير واحد يعني مرته ترقص له هاي تونسو؟ ما بي شيء، ما بي اشكال. زين يصير واحد يسمع اغاني؟ لا. تعليم من ترقص له على باسم الكربلائي؟ ها حمودي. ها بحساسية. طفيها طفيها. شكو ماكو؟ ماكو شيء، يلا طفيها. جاي اكثر تحب ابوي لو امي؟ بحساسية اخر. جاي اكثر تحب ابوي لو امي؟ اريد اخش بالبريد واطلع من البلبوله وعيني لا اخش بالبريد. بردنا واللي يحبنا يبرد ويانا، هذا هو البرد شيفنا بدنيانا. لي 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 هلا بالبريد، هلا هلا. مثلك عندكون هواي شاب الليل ما اسهر، وهو خصم الكلام وياك، احبك شي لقيتك ترف ومعتبر. وشلون لو طولت بغيابك علي، وشلون لو تضحك لغيري وانت لي ترضى. من الله بالمؤسسين الانترنت البوجي من عوب العراق، شعل ابونا البوجي، لا حد يطلع للشغل، لا هذا البوجي بيصلحوا له، دمرنا تدمر يا عمي، ولدي اربحك علاقة قاعد. بلال. اشوف الناس تحكي عليك وما ترد عليهم، ليش؟ إذا عضك كلب تقدر تعضه؟ لا والله ما اقدر اعضه.